غير بزوج حبات بيض وبعلبه تاع thon، وفي 30 دقيقة برك نروحو نديرو مملحات رمضانيه خفيفة بنينه ترافقوها مع الشريبات تاعكم. حطيت لهنا البيض في اناء، ضفت عليه ربع كاس تاع الزيت، نص كاس حليب، وخلطت كامل المكونات هادوما. ومن بعد ضفت عليهم كاس تاع الفرينة مع مغرفه صغيرة تاع la levure chimique، ديروها شوية معمره، ونخلط مليح حتى يولي عندي خليط رطب ما فيهش les grumeaux هادوك. ونروح ندير الاضافات اللي حنديرهم. كيما انايا راني حندير thon، درت thon Astar هادي من عند قورايا thon، خيرت هذا اللي يجي piquant، راح يمد بنه هايلة في المملحات هادو. نحط العلبة تاع ال thon هذيك وندير الاضافات الاخرى. انا درت زيتون، champignons، درت البصل، معدنوس، ودرت قطعه تاع الفرماج وملح وفلفل كحل. هنا الاضافات ديروا لي متوفرين عندكم في الدار كيما حبيتو نتوما. نخلط مليح حتى ينسجموا لي كامل المكونات مع بعض. ومن بعد نروح نجيب les moules اللي حنطيب فيهم. هنا les moules تاني خيروا الشكل اللي كان متوفر عندكم في الدار، تحبوا تاع les madeleines، تحبوا تاع les quiches، تحبوا كيما دياولي، كيما حبيتو. وقبل ما ندخلهم يطيبوا نضيف عليهم قطعه تاع الجبن هكا باش نزيد لهم بنه اكثر واكثر. ندخلهم يطيبوا على 180 درجه، كي يتحمروا لي من تحت نشعل لهم من الفوق، نجبدهم نخليهم يبردوا، نديموليهم ونزينهم اختياري. انا زينتهم بشوية thon، حبه زيتون، ورقة تاع المعدنوس، وشوفوا لي النتيجة. جاو بنان هايلين، خلاصوا في دقيقتهم من قوة البنه ديالهم. ديروا حفظ للفيديو وتجربوهم وبعثوا لي التطبيقات ديالكم، وصحة فطوركم.